حاليا من جسر الأحرار القريب من جسر السنك وشارع الرشيد. تقوم الآن قوات حماة المنطقة الخضراء بالرمي العشوائي على المتظاهرين بالطلق الحي والقنابل المسيلة للدموع والصوتية. هاي خط باوع، هذا الجيش العراقي اللي يقوم بحماية المتظاهرين من الاشتباك مع القوات الشغل. صورني. اوع وين صار؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. شيله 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 شيله. لا اله الا الله، لا قوة الا بالله. لا اله الا الله. خمام اصابته خطيرة. وين اضرب وين اضرب؟ حصرنا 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 حصرنا. تعالوا من نطلع، تعالوا. هاي الجيش العراقي ويانا، طبعا الجيش العراقي ويانا وين مكافحة قوات الشغب ايرانية. هاي اطلاق بالرصاص الحي. تعال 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 ابو العلم، العلم منه ابو محل، ابو محل، ابو محل، تعال ابو محل، ابو محل. جد روح، جد روح، روح يلا روح. العلم طنيان، طنيان علم. اموت بالعلم والله، اموت بالعلم.